نوصل للفقرة الطبية سانتي، وموضوعنا هو ضيق التنفس والشخير عند الأطفال. ما بعرف قد ايه هالحالة شائعة، بس كل أهل بيعتلوا هم لما أولادهم بيعانوا من هالحالة أو من الاثنين، قد ايه هن مرتبطين ببعض، والأهم كيف ممكن نعالج هالحالتين. كل التفاصيل مع ضيفنا الدكتور باتريك سنايفر. أهلا وسهلا فيك دكتور. ميرسي رولا، أهلا فيك. شرفتنا. ميرسي. حضرتك اختصاصي جراحة أنف أذن وحنجرة وتجميل الوجه، وكمان تجميل الأطفال أكيد ضمن جراحة ENT. هالحالتين يعني موجودين كتير عند الكبار، وبنتفاجئ لما بنسمع انه كمان الصغار بيعانوا من هالحالتين، ان كان الشخير او ضيق التنفس. بتصور ضيق التنفس بنعتل هم اكثر من الشخير، لانه الشخير شائع اكثر بكتير. شو هن هالحالتين بعلم الطب، وليش مرتبطين ببعض؟ رولا، ضيقة التنفس عند الأطفال بتسبب منع أكسجين ليوصل للراس وللقلب، وهذا الشيء بيخلي إنه الولد ما يكبر بطريقة مثل حيلا ولد طبيعي. دونك بتقشعي هالولد عنده ضعيف، بتقشعيه منه طويل مثل بقية أصحابه، وبتقشعيه أهم شيء إنه سيرني، يعني عنده اسودات تحت عيونه. نحن الكبار أكيد في كثير عنا قصص وراثية بنكون عنا هالاسودات تحت عيوننا، بس يكون في ولد عنده سيرن، يعني عنده اسودات تحت عيونه، هذا بيكون انه هالصبي او هالطفل مش عم يتنفس منيح. دونك هيدي لازم شوي هيك تساعدنا، هنت صغير تساعدنا. مؤشرات يعني لازم مؤشرات. ننتبه لها نحن كأهل. مزبوط مزبوط. هلا انا حبيت احكي عن هالموضوع، واداره البرنامج كمان حبيت تحكي عن هالموضوع تشوي، لان بالعياده بيجوا لعندي الاهل بيحكوني انه مثلا مش عم بيختنق الولد، عم بيضيق نفسه، عم بيشخر بالليل مثل كانه جده عم بيشخر حده، كانه شخص راشد، يعني مزبوط. صوت قوي. مزبوط. فالاسباب 90% تقريبا منها هي بتكون اللحميه. ونحن بس نقول اللحميه ببلدنا دغري بنفكر انه اللحميه اللي بنعملها نحن الكبار، عمليه اللحميه، هن كل وحده شغله، كل وحده شيء. بس بتعرفي بمجتمعنا كل شيء بنسميه لحميه. اللحميه هي الادينويدز عند الاولاد الصغار، بينما اللحميه عندنا الكبار هي التوربينيتس، يعني هي ليكورني. دونك في فرق كثير يعني شاسع. هالحاله بتختلف بين الكبار والصغار. اكيد يعني ولكن اثنيناتهم بنسميهم لحميه. هلا بمجتمعنا هو بنسمى لحميه، بس ان فات هي اللحميه ادينويدز للاولاد الصغار، اللي هي مش مفروض تكون موجوده عند الكبار. هي بتخلص، بتنتهي، الجسم بيذوبها على عمر ال7 8 سنين. دونك ذاتس واي منا موجوده. يعني هلا بنشوف هيدي الصوره مثلا اللي حطيناها، الورانيه هي الادينويدز اللي بتصير موجوده ورا سقف الحلق، بينما الكورنيه اللحميه هي الادمانيه، بتقشعيها مثل دوده ادمانيه لقدام. دونك في فرق شاسع بين هيدي اللحميه وهيدي اللحميه. هلا الورانيه هي الحاله اللي بيعانوا منها الاطفال. مزبوط. وهيدي شو بصير؟ بتتكون او هي موجوده وبتتضخم؟ هيدي هي موجوده وبتتضخم. بتتضخم اجمالا، يا بتكون وراثه، يعني بيكون خيه كمان عمل ذات المشكله او اخته عملت ذات المشكله، او بيكون تعرض لكثير فيروسز. هي لانفويد تيشو، يعني هي مثل كيف الربوبيات اللي بيطلعوا برقبتنا تقريبا من ذات التيشو المصنوع. الليمف نود يعني؟ المزبوط، الربوبيات بنقول لهم بالعربي. هي من ذات التيشو تقريبا موجوده باخر الانف. منشان هيك بتتعرض لفيروسز كثير، وكل ما تعرضت لفيروسز كثير كل ما تضخمت اكثر، كل ما عملت لنا مشاكل. يعني ومع تكرار الحاله يمكن بتبقى اكثر على حجمها الكبير. مزبوط. وما بتعود تذوب. هلا اكيد ما بنعمل عمليه دغري، بنعطي علاج لمده شهر، وبنسال الاهل اذا تحسن الولد، اذا خف شخيره، اذا ما عاد متضايق بنفسه، ساعتها بنكفي العلاج لشهرين، مش دغري بنعمل عمليه. ولكن اذا قلت للام او البي قالوا لي انه الولد ما تحسن ابدا، ساعتها بنضطر انه نشيل هاللحميه. واكيد هلا في تيستات بينعمل، يا بينعمل نادور خصوصي للاطفال بيكون كثير رفيع، بنفوت بقلب المنخور، شوي مزعج، يعني بتعرفي الطفل ما بيخليك كثير تفحصيه، او بنفضل نعمل هو اكس راي. واعي بتعملوها؟ مزبوط. هو واعي. اكيد بنحط بنج صغير بالانف، او بنعمل اكس راي. في عندنا صوره يمكن عن الاكس راي حطيتها، هلا بنشوفها، بتبين لك اذا اللحميات هن كبار او لا. نعم. احا مبينه هالصوره عنا.
نرجع عليها. دونك اذا بتشوف الاكس راي عمالة الشمال هي مبينه وراجعين راسمين لكم اياها بالاحمر تنفرجي قدام الضخمه. دونك كل شيء اسود هو هواء عم بيمرق. دونك بتلاحظي بين سقف حلقه وبين اللحميه ما عم بيمرق انجا يعني ربع ملي. هذا الشيء بيخنق الولد، والولد دائما بيتنفس من مناخيره. يعني هو مجرى بسبب تضخم هالادينويد. مزبوط. يعني بيضيق مزبوط المجرى وبيأثر على تنفس الولد. مزبوط. لذلك الصوت الشخير خاصة هو نايم. مزبوط. ونحن كبشر نحن بنتنفس من منخورنا نحن ونايمين. دونك هيدي مشكلة كبيرة حتى الكبار وحتى الصغار. وهالشيء غلط؟ لا، هيدا هالشيء صحي. صح. نعم. هيدا الشيء صحي. يعني انسان بيتنفس من تمه مش مزبوط، لان بيصير بتقشع الولد عنده كثير كاري دانتير، عنده تسوس بسنانه. في اولاد بتناموا وتمها مفتوح، يعني بتتنفس من تمها، وهالشيء غلط. اكيد هالشيء غلط. وبتقشعي اوقات بيقولوا لك انه ريحه تمه بشعه للولد. دونك هي كمان من العوارض اللي بتسببها انه عم بينام وفاتح تمه. هيدا الشيء اكيد بيضايقه. كمان رولا حابب فسر شغله انه الولد بس يشخر عم بيستعمل كل الانرجي، كل بدنا ندخل اكثر بهالموضوع بالتفصيل لانه له اثار سلبيه كثيره وخاصه على المدى الطويل. ولكن سبقتني شوي دكتور سنايفر، بدي ارجع شوي للتعريف. يعني بعدني بحاله التعريف بس تيعرفوا شو هن المؤشرات اللي يفتشوا عليها الاهل. هي يعني صح التسميه لحميه عند الاطفال او هي لحميه عند الكبار؟ هي اللحميه عند الاطفال يلي هي غير انتيتي عن اللحميه عند الكبار. وهي ادينويد وحده هي اللي بتتضخم او هي مجموعه؟ هي باكي، مثل باكي هيك بيجي مثل مكونين حد بعضهم. اذا بدك بنشبهها نحن للقرنبيط. كيف الشوفلار موجوده بقلب اخر الانف من وراء، ولازم اوقات يعني ننظر لها ونعمل لها فحوصات كرمال نشيلها اكيد. ولما بصير عنده التهابات بالمنطقه الاي ان تي ريجن هالادينويد بتتضخم؟ مزبوط. وبتروح او بترجع لحجمها مع دواء انتيبيوتيك اجمالا؟ اجمالا بترجع مع الانتيبيوتيك، اجمالا بترجع مع سبراي الكورتيزون يلي شايعين عنا بمجتمعنا. وهون بدي احب حط شغله انه السبراي الكورتيزون ما لازم يخافوا منه الاهل، لان هو الافيه لوكال تبعه، يعني ما بيروح بجسم الطفل. اكيد هلا اذا ما استعمل بطريقه غير ما قال لهم طبيبهم، بس للفتره اللي بيوصفها الطبيب. مزبوط. كمان للفتره وللدوز اللي بتنعطى. هيدي كثير مهمه وما لازم يخافوا منها، لان انا كثير اهل بيجوا لعندي بيقولوا لي حكيم بس لا كورتيزون بنخاف من الموضوع. لا، ما لازم يخافوا. سبرايز ما بخوفوا ابدا اذا استعملوا بطريقه جيده اكيد. ولوحده هذا السبراي بيكفي انه يكون علاج؟ يعني نحن بنعطيه شوي مع انتي استامينيك، يعني ادويه للحساسيه كمان بتساعد بتخفف. كما وانه كثير مهم خصوصي باخر مؤتمرات كانوا قبل ما ينحكى كثير عن غسيل المي وملح. غسيل المي وملح كثير مهم قبل ما تحط سبراي، لان بنغسل بنرجع نحط سبراي. انا بقول لهم للاهل نحن بنتحمم مي وملح او في كمان مي بحر طبيعية. هيدي هي يعني تقريبا زيت الكومبوزيسيون. في كثير ماركات بالسوق، بس انا بقول لهم دائما انه الانسان بيتحمم بياخذ الشاور تبعه بيرجع بيحط البرفيوم تبعه. خلينا كمان ناخذ شاور للمنخار. مزبوط. وعلى الصحه السليمه ممكن يستخدموا هلا السولت ووتر كبريفنتيف. اكيد فور شور. رح نحكي تفاصيل اكثر، ولكن بعدنا ناخذ وقفه قصيره دكتور سنايفر. نرجع لحديثنا مع الدكتور باتريك سنايفر. عم نحكي عن ضيق التنفس وكمان الشخير عند الأطفال. شرح لنا دكتور سنايفر شو يعني ضيق التنفس عند الأطفال وأسبابها، وبدنا نعرف هلا الرابط بينه وبين الشخير عند الأطفال. مزبوط. هلا أكيد بس يكون مسكر الأنف اللحمية بتكون مسكرتها بده يسبب هالشي شخير. بس لازم نضوي على شيء ثاني، إنه في سبب ثاني للشخير كمان. هو أكثر شيء شائعين عم نحكي، مش عم نحكي عن قصص كثير متقدمة. حالات خاصة. مزبوط. في اللوز يلي عندنا بمجتمعنا مثل بيحكوا عنهم كأنه عم بيحكوا عن شيء اوعى تدقوا فيهم او اوعى تتعاطوا فيهم. اللوز بس يتضخموا بيسببوا ضيق تنفس عند الاطفال. اذا بدك هايبرتروفي اوف ذا تونسلز. تونسيلايتس هو يعني الالتهاب تبعهم. تضخم يعني هي قبل الالتهاب. مزبوط. تضخمهم بيسكر المجرى تبع الهواء. يعني بدك تتخيلي انه نحن حاطين مثلا مثل طابتين صغار هون وبدنا نحكي او بدنا نتنفس. وهن منهم لحميات بس
نوضح؟ هن منهم لحميات، هن لانفويد تيشو. نعم. بس منهم لحميات مثل فوق، ما بنسميهم لحميات اذا بدك. وليه بيتضخموا دكتور سنايبر؟ كمان مثل ذات نفس السبب بيتعرضوا لفيروسز، بيتعرضوا لبكتيريا، بيصيروا يتضخموا ويكبروا. هلا الخطر بالتونسلز انه معقول يلقطوا بكتيريا اسمها ستريبتوكوك. فهيدي ستريبتوكوك نحن اذا ما تعالجت في اوقات تسبب مشاكل كثير يعني محرجه للولد، وتاثر على مستقبله من ناحيه الفالف الصمام تبع القلب، من ناحيه الروماتيزم تبع مفاصله، بيقولوا بتسقط على الجسم. مزبوط. فهيك شغله دائما لازم تتعالج مزبوط. واذا عم بيعمل تونسيلايتس مثل ما قلتي، يعني التهاب لوز اكثر من 5 مرات لمده سنتين ورا بعضهم او 7 مرات بالسنه، هون شو لازم بينصحوا؟ نشولهم. لازم. هون في آراء مختلفة حول هالموضوع. مزبوط. هل في مفاهيم خاطئة حوله؟ أكيد بمجتمعنا في مفاهيم خاطئة، إنه هيدول فلتر الجسم، إنه هيدول مصفات الجسم. مش صحيح هالشيء؟ مش صحيح أبداً. طفل منه بحاجة لإلهم؟ أبداً، لأن نحن بنعرف من الأطفال اللي بنعمل لهم هالعملية قد بيرتاحوا، قد بيتحسنوا، قد بيكبروا وبينصحوا، لأنه أول شيء عم بيتنفسوا منيح، ولأنه ما عادوا متعرضين لهالجرثومة إنها تتمكن منهم وتعملهم مشاكل. ومعدية جدا كمان. مزبوط. في حال ما خضع للجراحة لاستئصال التونسلز، شو ممكن يكون مصير الولد لاحقا؟ يعني اللي بيتعرض للالتهابات 5 و6 و10، وبنعرف كثير اولاد بيعانوا من هالحالة، شو ممكن يصير؟ مثل ما قلت لك رولا، في عندنا الروماتيزم بنخاف منه، بنخاف ما يضرب صمام القلب، كمان بيعمل له مشاكل لبعدين للولد، كما وانه هو سبب للسليب ابنيا سيندروم يلي هو اختناق الولد هو ونايم كمان. دونك اختناق الولد كمان ما بيعود يوصل اكسجين على الراس، ما بيعود يوصل اكسجين على القلب، ما بيكبر هالولد، بيضله ضعيف، ومثل ما قلنا بيضله سرني. هيدي سليب ابنيا. مزبوط. يعني اللي بنسمع فيها شائعه جدا عند الكبار، كمان موجوده عند الصغار. أكيد. وهيدي يعني نتيجتها خطره جدا. مزبوط. خطره جدا وبتاثر على مستقبله. يعني كمان الولد كل انسان يمكن بحب انه ابنه يطلع اطول ب10 سم او يطلع صحته، يعني بالدرجه الاولى بتاثر على نمو الطفل، على نمو الطفل، وكمان وانه البكتيريا كمان بتاثر على مثل ما حكينا على القلب وعلى المفاصل. بدي اكمل الحديث عن سليب ابنيا، ولكن معنا اتصال صار له فتره ناطر. الو الو مرحبا. بونجور. اهلا. تفضلي. بقدر اسال الدكتور سؤال؟ اكيد عم بيسمعك. بدي اساله اذا اللحميه اللي بالمنخار بتاثر على التيك نيرفوز، يعني بيرفع عيونه كثير، هي اللحميه سبب هالتيك نيرفوز ولا لا ما لها دخل؟ اجمالا الاولاد اللي عندهم اهلا مدام، اجمالا الاولاد اللي عندهم هالتيك نيرفوز ما خاصه كثير باللحميه، ولكن الولد اللي عنده لحميه متضخمه كثير معقول كثير انه نقص هالاكسجين وعدم نومه بصحه جيده لهالولد، لان بتعرفي النوم هو شيء مهم كثير لعند الولد، فاذا ما بينام مزبوط هالولد معقول تاثر له او تخليها تتفاقم اكثر واكثر، بس هي كسبب لا منا سبب اساسي. شكرا لاتصالك مدام. بدي ارجع للسليب ابنيا. سليب ابنيا مثل ما قلنا حاله خطره، ولكن في ناس بتقول مش معقول طفل يكون عنده هالحاله لانه بينام ساعات طويله، 8 ساعات و10 ساعات. هون كميه فتره النوم ما لها علاقه، شو عم بيصير خلال النوم؟ خلال النوم انا بقول لهم دائما للاهل صوروا لي الولد فيديو، ونحن عندنا تيست بينعمل للسليب ابنيا للاطفال اللي اسمه بوليسومنوغرافي فور تشيلدرن، بيدياتريك بوليسومنوغرافي. هون شو بنراقب خلال هالفحص؟ هون بنراقب الاكسجين، قد ايه عم بيوصل له اكسجين، قد ايه عم بيفوت بفازات النوم الولد، وقد ايه REM مزبوط، وقد ايه عم بيوقف نفس. يعني نحن اذا ولد عم بيشنخر وعم بيوقف نفس، انا بعرف من الاساس انه انا رايح على عمليه، بدي اعمل له عمليه. اذا عم بيشنخر بطريقه رولا انه مش عم بيوصل انه يوقف نفسه وعم بيشنخر، اوكي مقبول. نعم. بعطيه علاجات بيمشي. دكتور سنايفر، عندنا نقل مباشر من استوديو الاخبار، ما بعرف اذا راجعين، ولكن اذا ما رجعنا انا بشكرك، وان شاء الله بنستقبلك بحلقات مقبله. الله